شفتوا هذا الماسك؟ قال لك كي ديريه في شعرك راح يقلب لك شعرك حرير ويقلبه لك خفيف خلاه وراح يغديهولك ويلمحهولك. oh my god، لازم اني نجربه معاكم. اول حاجة لازم تكوني غاسله شعرك très très bien، ومن بعد تشيحيه، ومن بعد تبداي تابليكيه، تقعدي به 20 دقيقة وتنحيه. واحد الراحة فيه، واحد الراحة مش normal، مش normal، مش normal. يلا شوفوا، راح نجرب جهة ونخلي جهة باش نشوفوا الفرق. ودركا بعد ما قعدت به 20 دقيقة اروحوا نغسلوه، نغسلوه بالشامبو عادي. بعد ما غسلته اروحوا نشيحوه مع بعضنا كيف كيف بدون ما نقص الفيديو كالعادة. واو، ولا خفيف. شوفوا ديك الرطوبيه اللي فيه من هنا مازال ما شاحش bien. هذا ما شيحتوش très très bien parce que باه ما يطوالش الفيديو ياسر بركة، sinon شوفوا كيف باه ينحي لكم التقصف هذاك، يخلي شعركم فيه واحد الريحة. واو، حبيت هذا، لازم تداوموا عليه هذا. OK، هذا كل ما تدوشوا ديروه. ها هو اسمه الماسك تاع كلاريستون. تحبوا تشريو quantité قد هكا ولا تحبوا تشريو quantité كيما هكا صغيرة باش تجربوا برك. اذا عجبكم تقدروا تشريو هذه ال quantité الكبيرة اللي فيها 500 ml، هذه تحكم لكم خلاع. وهذا الماسك تاع كلاريستون راح تلقوه متوفر في les cosmétiques الكل تاع 58 ولاية، وراهو دخل تاني في عنابه، راهو متوفر تاني في عنابه. قبل ما نكوبي الفيديو حبيت نعطي لكم حاجة برك. شوفوا كيف ما والله كملت شيحته برك، ما جبته ما والو. شوفوا كيف ما ما شاء الله هذا خرج على شعري خلاه الماسك هذا.